السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ وحشتونا جدا جدا جدا. وطبعا دي تاني مرة ادخل فيها المطبخ عشان اول مرة طبعا عجبتكم وهتتكرر كتير طبعا، وسامح طبعا عاجبه الموضوع ان انا كل يوم بقدم اكلة شكل، فطبعا هو مرتاح كده عشان بتطبخي بس. عشان بطبخ كل يوم عشان حضراتكم طبعا عشان طلبتوا تطبخي. مني كده. ماشي، النهارده يا جماعة هنعمل صينية بطاطس بيضة، تمام، مش حمرا. اول حاجه بس المفروض الاول قبل ما نعمل اي حاجه المفروض نغسل ايدينا. المفروض كده هي ايدي نضيفه والله يا جماعه، بس انا متعوده كل شويه اغسل ايدي يعني والسواق. تمام. البطاطس اهي مقطعينها وحاطين عليها ميه عشان لو ما حطيناش عليها ميه كده ممكن تسود. تمام، هنصفيها خالص من الميه، احنا غسلناها طبعا. صفيناها خالص من الميه اهي. تمام. وهنجيب ايه مقطعين هنا طماطم فلفل الوان. بس في ناس يا جماعه بتقطع الطماطم ذات نفسها حلقات، انا مش بحبها كده، كنت بعملها كده الاول، بس يا ريت تجربوها بالطريقه دي. بصوا، قطعوا الطماطم زي السلطه والفلفل كمان زي السلطه كده. تمام، لان في ناس بتقطعه حلقات ما بيبقاش حلو بصراحه. فاحنا البطاطس اهي حطينا عليها الايه الطماطم بالشكل ده. تمام. تاني حاجه برضو مقطعين البصل زي السلطه كده برضو حتت صغيره. في ناس برضو بتقطعه حلقات، لا قطعوه برضو بالطريقه دي هيعجبكم جدا في صينيه البطاطس اهي. تمام. حسب رغبتكم، عايزين تعملوها بفراخ مش عايزين، دي حسب الرغبه يا جماعه. الفراخ هي متقطعه وهحط عليها رش، طبعا غسلاها بالليمون وبالملح وبالخل ومظبطاها. بس سبتها زي 10 دقايق كده فيها شويه فلفل وشويه ملح وبصل عشان تديها ريحه حلوه وبتدي طعم حلو في صينيه البطاطس. لازم نعمل الفراخ كده. تمام، نقطع عليها بصل وشويه فلفل وشويه ملح ونحطها في التلاجة لمده 10 دقايق عشان بتلاقوها شربت من بعضها وبتبقى طعمها حلو في صينيه البطاطس اهي يا جماعه. حطيناها اهيت كله على بعض. تمام. طبعا احنا غاسلين ايدينا، تمام، وعشان كده بقول لكم لازم الايد تكون مغسوله. بنقلبها كده بالطريقه دي، بنشربها كلها بقى ايه من بعضها. يعني في ناس انا اعرفها بيعملوا صينيه البطاطس الطماطم بتكون متقطعه كده حلقات زي مش بطريقه السلطه، والبصل والفلفل وكل حاجه. وفي ناس على فكره ما بتحطش فلفل في صينيه البطاطس. لا يا ريت تجربوها. طب انا هقلبها يا جماعه وارجع لكم تاني. ورجعت لكم تاني يا جماعه. طبعا قلبنا البطاطس بالطريقه ديت بالفراخ بكل اوائلها، قلبناها طبعا بالطريقه دي، حطينا شويه ملح وشويه فلفل وبهار. تمام. ونقلبها كلها ببعض، لازم كلها تشرب من بعض اهي. بسم الله ما شاء الله، طريقه البطاطس هتطلع تحفه ان شاء الله باذن الله. وجبنا طبعا يا جماعه طماطميتين كده، يعني احنا مقطعين هنا الطماطم قطع صغيره. خدوا بالكم معايا، الطماطم هنا جواها قطع صغيره زي السلطه. هنا دول طماطميتين كده هنقطعهم طرنشات بالطريقه دي كده. هعرفكم ليه في الاخر بنقطع الطماطم كده طرنشات اهي. تمام. وفي الاخر نيجوا ايه رصينها كده ايه على الوش اهي. هرصتها كده على الوش على صينيه البطاطس. طبعا الايد بتتغسل خلال ما احنا بنعمل الاكل بتاع 20 30 مره. كل شويه نغسل ايدينا ومش بالميه بس، لازم نغسل ايدينا بالميه والصابون طبعا. تمام، عشان ده اكل يا جماعه. اهي رصيناها كده بالطريقه دي اهي. تمام. نرش برده على الطماطم من فوق رشه ملح كده بسيطه اهي. طبعا لما بتستوي بقى انت لو عايزه ملح بتشوفي حسب. ورشه فلفل برده كده صغننه عشان كله ياكل من بعضه. ورشه بهار
ده بهار يا جماعه بيتجاب من عند العطار شامل كل حاجه، بس ده بصراحه جاي لي من بره. يعني انت لو عايزه بهار هاتي من عند العطار شامل كل حاجه. تمام، رشينا اهوت. وفي الاخر بقى حسب الرغبه، عايزه زيت تحطي، عايزه سمنه تحطي. يعني لو عندك سمنه حطي سمنه وحطي زيت، حسب الرغبه بتاعتك. الزيت والسمنه زي الملح كده، بس انا عن نفسي بفضل كل اكل يكون بزيت. الزيت مفيد وصحي وعن السمنه يعني. تمام. طبعا بقى هنا يا جماعه حطينا فيها شويه ميه برده واحنا بنقلب كده اهي يا جماعه المنظر اهوت. طبعا في ناس بقى بيعملوها اما بيخلصوها خالص بيجوا مولعين الفرن وبيدخلوها جوه الفرن. انا ما بحبش اعمل كده بصراحه. انا بحب الاول انها تستوي من فوق، تمام، وبعد كده ما بتستوي خالص هي والفراخ والبصل والطماطم كله يستوي، بفتح الفرن اقيد الشوايه اللي فوق احمرها بس من فوق، بتكون اطعم واحسن واسهل. اهو بصوا هتشوفوا اهو معايا. تعلي النار لغايه ما تغلي، اوطي النار. تمام كده. هنشوف دلوقتي يا جماعه ما تستوي وما نوطي عليها وما نيجي ندخلها الفرن هرجع لكم تاني. رجعت لكم تاني طبعا بعد ما عملت صينيه البطاطس الجميله اللي هي بالشكل ده. قرب كده يا ابو مريم بعد اذنك عشان انا شكلي هتلسع. بصوا يا جماعه صينيه البطاطس اهي، كل ده كده من على النار من فوق، حطاها من على النار من فوق. تمام. يبقى احنا هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ هنجيب السمنه اخر مرحله. طبعا يا جماعه مش بعلمكم طبعا ولا حاجه، بس انا بحب يعني اوريكم اليوم بتاعي بيمشي ازاي ويبقوا موجودين معانا، وتبقوا طبعا موجودين بنبقى معانا. مبسوطين وهم موجودين معانا. اكيد طبعا، لكن انا مش بعلم والله العظيم خالص. لا بس بس ما يمنعش تسلم طبعا ايدك، ان لا اكلي تسلم حلو. ايدك برضك. تسلم ايدك والله يا ام مريم. تسلم يا ابو مريم. والله يا ام مريم ويا ابو مريم واخت مريم، كلام جميل خالص. تمام يا جماعه نحط ايه؟ تسلم ايدك معلقه يا سمنه سهى، كده. تسلم ايدك، تسلم ايدك. تعبانه والله العظيم يا لا جماعه ما انت بقى النهارده. هشتكي هشتكي. اتكلم واقعدي ساكت، واقعدي ساكت. هبدا اشتكي. ايوه. النهارده طبعا اول يوم العيد وفاجئتهم طبعا بالاكل. فاجئتنا بالمطبخ ده جميل خالص يا جماعه. المطبخ ده يا ريت كله يكتب لها احنا عايزين اكل بجد، عايزين طبخ، عايزين اي حاجه في المطبخ يا ريت. محدش يكتب الكلام ده طبعا. نتمنى محدش يكتب الكلام ده طبعا. دلوقتي يا جماعه انا حطيت صينيه البطاطس اللي انا عاملاها طبعا جوه الفرن. تمام. هنستنى دقيقه كده معاها لغايه بس ما نحضر باقي الحاجه. طبعا عملت رز بالشعريه زي ما انتم عارفين اللي وريته لكم قبل كده. هما طبعا مستنيين طبعا على نار جعانين. انا مجوعاهم. واقفين جنبك اهو. بس في الاخر هيلاقوا حاجه حلوه ان شاء الله. الجيش منتظر الاكل بتاع سوا طبعا التحفه. والله والله ما شاء الله عليك، ما شاء الله. هتغري كده على فكره. لا والله ما شاء الله، تسلم ايدك والله. لا انت معروف ان اكلك معروف ان انت ليه اكلك. بتقعد تقول لي اكلك وحش اكلك وحش اكلك وحش؟ لا عمر بهزر، بجد؟ بمزح معاكي، بيمزح معايا ماشي. بمزح معاكي. طبعا احنا حاطين صينيه البطاطس يا جماعه في الفرن لغايه بس ما يعني دقيقه واحده. حطينا على وشها معلقه سمنه كده وبعد كده دخلناها الفرن. بتدي طعم. مش عايزه تزودي الدهان بتاعك حاجه ترجع لك براحتك. الدهان يا جماعه سواء زيت او سمنه والملح حسب الرغبه، يعني دي حسب رغبتك براحتك. وشيبسي يا جماعه كمان مشهيصابه. لا ما من ناحيه شهيصه فاحنا هي مش شهيصانه. اي خدمه. ما تنسوش الجمال دي. شيبسي مش بطاطس مقليه، لا شيبسي دي كده مش شهيصانه بصراحه. يعني هتبقى صينيه بطاطس مقليه كمان. لا هو شيبسي اهو يا جماعه شيبسي اهو يا جماعه. اشهدوا عليا عاملاه بايدي. تسلم ايديا وحياه عينيا. لا ما انت ما تاكليش، يا اما هنسيب التصوير وكلنا هنيجي ناكل بصراحه. مجوعاهم اقسم بالله. يعني هتاكلي اي حاجه هنسيبها. هيموتوا من الجوع. هتلاقي التليفون محطوط هنا وكلنا نخش ناكل بقى في المطبخ. اهو يا جماعه شيبسي. هتوري لهم الشيبسي ولا ايه؟ اهو يا جماعه عمايل ايديا طبعا. نشوف كده صينيه البطاطس. قول الله قول الله قول
ولا ليه؟ أوه. ولا لا صينية البطاطس انا فرحانة قوي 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 انها طلعت حلوة. اوه ده كلام كبير بقى كده، احنا نقدر نقول سهى بتتكلم كلام كبير بالصينيه اللي لزقتها جنب الحيطه دي جميله. اهي يا جماعة نبدأ نغرف. اهي يا جماعة صينية البطاطس اهي يا جماعة، شايفين يا جماعة؟ شايفين الجمال يا جماعة اهوت. عاش عاش عاش. تسلم يا ابو مريم، دايما مشهيصني كده عاش. ومشجعني يا ابو مريم. اهي يا جماعة شايفين الطبق؟ شايفين الطبق؟ شايفين يا جماعة؟ الله على الريحة. اوبا الله. اوبا. اهو يا جماعة. لا بص ما تكسفنيش قدام الناس، عارف كده؟ اظبطي كده معايا. طبعا ده المفروض ان هو غدا، بس احنا هنتعشى بيه ان شاء الله يعني. اهو يا جماعة البطاطس الجميلة يا جماعة، شايفين التحمير يا ثواني كده، جماعة؟ خليكي زي ما انت بعد اذنك يا ام مريم، بعد اذنك. شايفين الحلاوة؟ الله الله. واقول لكم كل سنة وانتم طيبين، ويعود عليكم وعلينا يا رب العيد بخير يا رب كل سنة. وان شاء الله انتظروني في الفيديو القادم، وان شاء الله صينية البطاطس تعجبكم باذن الله، هي والرز والشيبسي اللي انا عاملاه طبعا. ومع الف سلامة وفي رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.